مجموعة جوالات أعلنت في إيفا برلين، وأيضا مؤتمر أبل جاي ب 12 سبتمبر. تفاصيل عن هذا الموضوع، وما ننسى أنه من كثر ما تسربت أشياء على نفس البيكسل 3 الجديد واحد نساها في تاكسي. وكمان أخيرا زين فايبر في المملكة العربية السعودية صار متوفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، وأخبار جدا كثيرة في هذه الحلقة. اعذروني شوي تعبان، ولكن معلش تحملوني شوي. لما نبدأ بأول خبر في التقنية والعلوم، نبدأ أول شيء في طابعات ثلاثية الأبعاد، وأول استخدام في التاريخ من قبل نفس العسكرية الأمريكية لبناء نفس الحواجز من خلال نفس الطابعات ثلاثية الأبعاد. الفكرة مختلفة تماما عن بناية البيوت أو طباعة بيوت، واللي شفنا فيديوهات كثير لها زي الفيديو اللي قاعدين نشوفوه على سبيل المثال الحين. نتكلم على طباعة السدود، طباعة الحواجز بالطابعات ثلاثية الأبعاد. تتطلب من نفس العسكر أنهم يروحوا المكان، يضبطوا الأرض، يسووها، يبدأوا يحطوا الجهاز، بالإضافة إلى يبدأ يعبوا سمنت شوي شوي في هذا الجهاز، بحيث أنه يطبعها كطبقات نفس هذه الحواجز، أو حتى البيوت أو حتى الشلترز اللي تكون موجودة. ليش تستخدم؟ مو للحرب، لا، لو كان في فيضان، لو كان في إعصار، لو كان في زلزال وتحتاج توقف الموية كحاجز، أو تحتاج تبني مكان يقدروا يتآووا فيه بعض الناس. هذا أول استخدام من هذا النوع للطابعات ثلاثية الأبعاد. ودي أعرف وش في أفكار أخرى للطابعات ثلاثية الأبعاد في البيوت والبناء من أفكاركم، عطونا إياها في التعليقات. رسميا زين فايبر متوفر في المملكة العربية السعودية، مع الفيديو حق التجربة اللي وصلت لنا إلى 540 ميجا بت في الثانية. لما نتكلم على سرعة التحميل، البينج كان 5 وشوي، فمرة ممتاز كسرعة بينج. اللاعبين بينبسطوا، أيضا اللي يتفرجوا على كثير محتوى بيستانسوا عليه. وبرضه حاولت ألقط كذا الأبلود حوالي 100 وشوي لما نتكلم على ميجا بت في الثانية. فرسميا هو متوفر في المملكة العربية السعودية في منطقة الرياض، المنطقة الوسطى، وأيضا الغربية في جدة. ولما نتكلم على المنطقة الشرقية كويس، أخيرا كمان جاء منافس جديد للفايبر وقدرة وقوة أكبر. اوكي، بسم الله. بدينا تعدل 100، ممتاز. تعدل 200، تعدل 300، وصلنا 500. يا جماعة الخير، وصلنا 500، وصلنا 540. أنا هذه أعلى إنترنت أنا شفته، أعلى سرعة أنا شفتها بالمملكة 546 ميجا، أعلى إنترنت. جوجل وماستر كارد واتفاقية غير معلنة ترفض ماستر كارد الإفصاح بتفاصيلها وحتى الإقرار فيها، واكتشفتها بلومبرج، نفس الشبكة حقت الاقتصاد والأخبار. نتكلم على هذا الخبر يفي، أو هذا الاتفاق يفي بمشاركة بيانات عملاء ماستر كارد مع نفس جوجل، مشاركة عمليات الشراء اللي صارت، ليس تفاصيل الشراء، المبالغ اللي تم الشراء أو كم المبلغ، ولكن من وين تم الشراء ومين الشخص اللي اشترى هذا الشيء. لو كان فعليا واقعي وصحيح انه هذه هي الاخبار فقط اللي تم مشاركتها بين جوجل وماستر كارد. هذه الاخبار او هذه الاتفاقيه بحيث انه جوجل يصير عندها بيانات اكثر لملايين، مئات الملايين من المستخدمين، وتعرف عوائدهم وحالات طباعهم خارج الانترنت. خارج الانترنت ما تحتاج انت تكون فعليا على الانترنت تشتري بطاقه، لا، خارج الانترنت ما حد يقدر يتعقبك. فلو انت تطفي مثلا اللوكيشن حتى على الجوال، ما حد يقدر يعرف انت وين رايح. فجوجل تبغى تسوي ظاهر دراسه واشياء زي كذا. الى الحين لم تقر او لم يقر احد الطرفين انه نعم هذه الاتفاقيه صارت، ولكن هي صارت. بلومبرج اكدتها، ومعروفه كشبكه اخباريه جدا عريقه ولها اخبار اقتصاديه ممتازه. هنا في مخاوف مستقبليه اكثر، تلاقي فيزا، ماستر كارد، شركات الائتمان هذه تبدا تبيع معلوماتنا لنفس الشركات التقنيه، عشان الشركات التقنيه تسوي لنا دعايات اكثر، وايضا تعرف عاداتنا الشرائيه اكثر، تروح تبيعنا اشياء اكثر. في حدث حاليا قاعد يصير اسمه سوبر إلكترون على موقع جولي شيك، مسوين تخفيضات بشكل جدا كبير على مجموعة كبيرة من الإلكترونيات اللي نعرفها المعروفة، فيبغى لكم تتابعوهم إلى 15 سبتمبر في أشياء كثيرة على موقعهم. تويتر واحتمالية تطوير المحادثات، وكم شيء يصير على نفس الثريدات اللي هي نفس نقدر نقول التغريدات المتسلسلة. نتكلم على تويتر، المنصة صار لها أكثر من أسبوع ما تكلمنا عليها كمنصة، أو في تطوير لنفس المنصة بعد ما سووا الفلترة الكبيرة في المستخدمين. إلى الحين ما احنا قاعدين نشوف الأشياء الثورية على نفس منصة تويتر كتحسينات كتغييرات. فأنت لو تشوفها هي منصة رسمية للمحادثات كده نقدر نقول عليها والملاقطات. وأيضا لما نشوف انستغرام حنلاقي منصة ترفيهية جدا كبيرة فيها مختلف الجهات، مختلف الناس، مختلف الأفكار. هنا حتلاحظ أن مستخدمين تويتر أقل بكثير من مستخدمين انستغرام قاعدين يطوروا، قاعدين يقووا المنصة، وقاعدين المستخدمين فيها عجب، شيء مجنون. فنتكلم على تويتر حيسوي عندهم ثريد حسب الصور اللي هذه موجودة. فنتكلم أيضا الكونفرزيشنز حتصير كأنها محادثات واتساب ولا شيء زي كذا بينك وبين الشخص لما تسوي بينك وبينه حوار.
ما أشوفها مهمة، ولكن خلينا نستنى ونشوف. الحلقة الماضية سألناكم إذا أنت تلاقي الممثلة هي اللي كانت غلطانة من ناحية تسريب الصور. 82% منكم قالوا نعم وأشوف توضيح هواوي مقنع. 74% قالوا كويس. وأيضا بالفعل الناس صار يوزنوا الأمور بالحقائق ولا يوزنوا الأمور بالعواطف، وهذا شيء جدا جميل. نروح الخبر اللي بعده. نتكلم على مؤتمر إيفا في برلين حين يصير. كان مجموعة أجهزة قدرنا نصورها وتجيكم فيديوهاتها، زي مثلا ThinkPad X1 Carbon، زي مثلا موتورولا 1، بعض الأجهزة الأخرى عندكم لينوفو يوغا، في أشياء جدا كثيرة. ولكن خلينا نروح لمجموعة الأجهزة اللي تم الإعلان عنها في إيفا. بنتكلم أول شيء على سوني، وأعلنوا عن نفس السوني إكسبيريا XZ3. هذا الجوال الجديد المفروض أن الشكل فيه رايق وممتاز، أما غير كذا هي نفس المواصفات اللي كانت موجودة مع الجهاز اللي قبله. وأكيد الديسبلاي المفروض أنه بتقنيات جميلة من سوني، والكاميرا اللي فيها التصوير 4K 960 فشيء جدا قوي المفروض من نفس سوني. نتكلم أيضا أنهم طلعوا سماعات، السماعات حقت سوني WH1000 XM3 وايرلس، بطارية أمورها كويسة. هواوي وكان عندهم الإعلان الأكبر لما أعلنوا عن الكيرن 980 معالج الجديد المفروض على منصة 7 نانومتر، والمعالج هذا حيجي على الميت وحيكون في قوة خرافية في معالجة الصور، تحليل الصور، وأيضا البيانات والأمور اللي موجود عندك على الجوال. ليش ذكرت أول شيء تحليل الصور معالجة الصور؟ في العادة المعالجات تأتي بخصائص إضافية على الكاميرات يتم استغلالها، زي ما صار ال AI والذكاء الصناعي مع معالج الكيرن السابق. الحين في هذا المعالج حق كيرن يمكن نشوف أشياء جدا قوية. أيضا لا تنسوا أنه أصلا هواوي في المؤتمر أعلنوا عن مؤتمرهم القادم اللي حيكون في مدينة لندن للإعلان عن الميت 20 برو. هذا الجوال القادم طبعا ما قالوا انه بيعلنوا عنه، ولكن اكيد يعني واضحه مكشوفه هذا بيكون في لندن. بنكون معاكم، وصلتنا الدعوه رسميا ان شاء الله بنكون هناك من لندن مع هواوي ميت القادم الجديد، اللي بالمناسبه لما سالناكم الحلقه الماضيه هل ترى هو المنافس الرسمي للنوت 9، اتفق 63%، وقالوا 36% لا اتفق. ما حد ينكر النوت وصل لنضوج جدا خرافي وكبير وقدروا يطوروا عليه، فبالفعل انت ما انت ملاقي عليه ملاحظات جدا كثيره، الا تقدر تبغى اشياء اكثر. يعني مو انك تعدل في شيء، لا تقول ابغى شاشه اكبر من اللي عليه. ما احنا ملاقيين اشياء كثيره، ومراجعته قادمه باذن الله. ونرجع للايفا ونتكلم على اونر اللي اعلنوا عن الاونر نوت 10. فهل هذا الجوال يهمك ولا لا؟ واتش تي سي لما اعلنوا على اليو 12 لايف. ونتكلم على عبد الله الغفيص، قال في احد التغريدات انه كانه تزاوج بين الايفون والبيكسل، طلعوا لنا هذا الجهاز. نتكلم على ايضا ال جي، فطلعوا ال جي 7 1 وال جي 7 فيت، نفس اللي تكلمنا عليها من الحلقه الماضيه. بلاك بيري تكلموا على الكي تول اي، ونتكلم على زد تي اي اللي طلعوا لنا الاكسون 9 برو بالكاميرا الخرافيه اللي ايضا عبد الله الغفيص علق عليها. ليش قاعدين نجيب سيره عبد الله الغفيص كثير؟ هو اللي قاعد يصور لنا محتوانا هناك في نفس إيفا مؤتمر يكون في برلين. ومؤتمر إيفا هذا يجي مع بعض الإعلانات الضخمة الجيدة، مو ضخمة مرة، جيدة. يمكن أكبر الإعلانات تكون دائما آخر كم سنة من هواوي لما يعلنوا عن معالجات جديدة يتم استخدامها، وهذا صار السنة الماضية مع الكيرن والسنة هذه. حاليا على قناة أب تو ديت في فيديو لميزان ذكي. هذا الميزان قاعد استخدمه لفترة، وبالفعل يضيف معنى كبير لك إذا أنت تهتم في صحتك، بالذات لو تحب الفيتبت، فأعطي لكم رابطه في الوصف. وننتقل إلى البيكسل، ومسكين جهاز البيكسل 3 والبيكسل اكسل 3، هالأجهزة اللي ما في شيء إلا طلع منها خصائص، مواصفات، بطارية، شكل، بل إنه من كثر ما أصحاب الجوالات النسخ المحدودة اللي موجودة قبل ما يعلن رسميا في السوق ما هم مستخدمينها وطفشوا منها. في واحد نسى جواله في ليفت زي أوبر وكريم، فواحد نسي جواله في ليفت ولقى السواق وقال إنه في واحد نسي اكسل اكس 3 اكسل في السيارة. الخصائص والأشياء كلها عارفينها ومستنين المؤتمر حقهم، المفروض يكون في بداية شهر أكتوبر في نيويورك. أتمنى أنها تكون، لا وش نيويورك، سان فرانسيسكو في العادة، ما يكون في نيويورك. المهم ننتظر مؤتمرهم ونشوف إذا بنروح نحضر المؤتمر ولا لا. ولكن يظل على فكرة، على سيرة المؤتمرات وتغطية المؤتمرات، أعلنت أكيد شركة أبل عن مؤتمرها بشكل رسمي اللي هو حيكون في 12 سبتمبر بإذن 1 أحد، تاريخ جدا جميل يتوافق مع التاريخ اللي ذكرته قبل. ونتكلم أيضا أنه هذا المؤتمر حيكون له تغطية مباشرة، فحطيت لكم فيديو أو رابط الفيديو حق التغطية المباشرة، روحوا لهذا الرابط، اعطونا لايك، سووا اللي تبوه. المهم حيكون هناك موجودين، حيكون في بث جدا جميل بإذن 1 أحد. ونتكلم على
كامل الخصائص والاشياء اقول لكم اياها الحين وش حيطلع تقريبا من وجهة نظري وش حيطلع في المؤتمر، ولكن كتغطية مباشرة وبث مباشر حيكون عندكم هذا الرابط باذن الله. خلينا نسولف على نفس المؤتمر حق ابل. فالمفروض انه في مؤتمر ابل يطلع الاكسس، اكسس بلس، ايضا نتكلم على جوالهم الجديد اللي هو ال8S اللي هو النسخة المخففة الوسطى، واكيد من نفس الاعلان عرفنا انه حيكون في الثيم الرايق الاسود اللون الذهبي. هذه الصورة اللي تسربت. ونتكلم ايضا على الساعة حيكون لها تطور، الساعة في واجهة نفسها تصل اكثر للحواف. هذه الاعلانات المتوقع بالاضافة الى الايباد الجديد، الايباد برو الجديد يمكن حيكون هو في المؤتمر. واكيد نتكلم على ارباح ابل والشيء اللي حيصير في الجيل الاول من الايفون اكس. فنعرف انه الفكر التسويقي اللي موجود عند ابل، وتكلمنا كثير عن نفس التسويق حق ابل. حضرت المؤتمر حق نفس اطلاقات الايفونات مرتين، وحضرت نفس الدبليو دبليو دي سي. التجربة بحد ذاتها جدا جميلة، ولكن وجدنا من آخر تجربة لنا السنة الماضية لما نكون موجودين على أرض الواقع حتى لو ما جتنا الدعوة للمؤتمر وسوينا بث مباشر باللغة العربية، هنا يكون الفارق الأكبر، ونعرف أنه في امتيازات وفي أشياء جدا خرافية. تتفق معنا ولا لا؟ وخلينا كلنا ننتظر ونشوف. مؤتمر أبل حيكون من أكبر المؤتمرات لنظام الاي او اس، لأنه ما في غيره. بالإضافة إلى أنه أيضا نتكلم على شركة أبل معروفة بالتسويق الكبير حقها، بل أنه في أشياء كثيرة لو لاحظتوها وفي محللين تكلموا عليها. شخصيا لو شفت الصورة اللي تسربت، شفت صورة الكوكب هذه اللي تسربت اللي موجودة على واجهة الجوال يجيب نوتش، ولكن هذه الصورة توهمك انه ما في اصلا نوتش في الشاشة من حافة لحافة، ولكن تقريبا جاية الكوكب على النوتش بدون ما يبين انه عندك نتوء في هذه الشاشة. فحاول بشتى الطرق يقلص وجود فكر لك انه ترى الشاشة فيها التآكل هذا. وهذا الشيء حيصير خلال المؤتمر، وتسويقهم عبقري وذكي جدا في طريقة عرض الصور، في اسلوبهم، في الارقام اللي يذكروها. فدائما خلينا معهم وغيرهم مع كل الشركات نلاحظ هذه الامور الصغيرة. لما يجي يقول لك انه المعالج تطور 10 مرات اكثر عن السابق، تأكدوا من السلايد اللي موجود على الشاشة انه ما يكون في الجيل الاول. وفعليا هذه صارت في مؤتمرات سابقة، وبعض الشركات تسويها، وعتبي على كل شركة تسوي حاجة زي كذا. فأنت لما تجي في مؤتمر، الناس اللي قاعدين حاضرين المؤتمر يتوقعوا أنت قاعد تذكر المواصفات الجديدة اللي فرقت عن السنة الماضية. فأنت لما تجي تقول لهم تطور ب10 مرات السرعة، وأنت تقول واو 10 مرات السرعة، بس لما تطالع على الشارت اللي على الشاشة تلاقي إنه من الجيل الأول للحين تطورت 10 مرات. فإذا آخر تطور كان تقريبا 1.5 2. هذا الشيء يبغى لكم تلاحظوه مع كل المؤتمرات، مو فقط ابل. فمؤتمرهم 12 سبتمبر. ومو بس جوالاتهم يسووها على المبيعات، على نظام الاي او اس، كم نظام الاي او اس حقهم. انه خير شر انت ما عندك كمنظومه الاي او اس، وهذا شيء عبقري وذكي في المنظومه، انك تقدر تبقي النظام القديم حقك غصب، انت مجبور ابديت، غصب انك تسوي التحديث حق الاي او اس على اساس تحصل على الميزات والاشياء الاضافيه. فهذا شيء موجود وذكي، وهذا الشيء اللي حتبدا شركات اخرى تسويه في منظومتها. ولو تتذكروا تكلمنا على جوجل، وجوجل لما تكلمنا عن نظام التشغيل الجديد فوشيا المفروض يجي من عندهم، حيتبع هذا الاسلوب، ما يكون في اصدارات مختلفه، ولكن يكون هو اصدار واحد تحديثاته تستمر. هذا الشيء الذكي اللي موجود في منظومه الاي او اس. ويندوز 10 نفس الشيء سووها صح. ويندوز 10 هم كمان سووها اول ناس بعد ابل، انه خلاص هذا ويندوز 10 ما في شيء بعده، ما في حاجه، ولكن تحديثات مستمره لتطوير المنظومه. هذا الشيء اللي المفروض اللي حيستمر. فخلينا نستنى ونشوف. ولكن الابل اي واتش سيريس 4 هل ترى انها حتكون شيء خرافي لو قدروا يحطوا فيها تقنيه زي ايش مثلا؟ اعطينا اياها في التعليقات. ايضا الناس لما تكلموا على شريحتين في جوال الفئه المتوسطه، كثير من الناس قالوا انها تكون بالاي سيم. فوش هي الاي سيم بالضبط؟ الاي سيم تكلم عليها شوي عبد احمد بوعريكي سلوركس في احد الفيديوهات، وبحط لكم رابط هذا الفيديو لما اتكلم على بروجكت فاي. فعليا عندي بيكسل نفس اللي شريته السنه الماضيه، بيكسل 2 اكسل. هذا البيكسل من يومه الى الحين ما نحط فيه شريحه، ولكن قاعد استخدم كل خصائص الاتصال باستخدام الشريحه الالكترونيه، شريحه مدمجه تكون جوا الجوال. هذه الشريحه ما تكون فيزيائيه. هو الطريق المستقبلي للشرايح في العالم، بانك ما تضطر تشتري القطعه البلاستيكيه الصغيره هذه اللي تبرمج رقم فيبرمج الرقم، او الشريحه تبرمج على نفس الرقم التسلسلي حق الجهاز، وامورك زي العسل. فهنا نتكلم على تقنيات اقوى وافضل، فنسوي عليها حلقه خاصه ولا لا؟ اذا تتفق معي قول لي. وفي نهايه الحلقه وكل حلقه مره ثانيه اعتذر على التعب اللي انا موجود فيه، ولكن سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. وتسوى جدا لما نجي نسوي حلقات مهما كانت الظروف. اشوفكم على خير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.